السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء. اليوم انا في الولجه اولا في الفخاره، جيت باش نصور لكم من واحد الفيديو. هاد الفيديو على حساب هاد الصناعة ديال الخزف. نتوما تشوفوا معايا تيصايبوا هنا، نتوما تشوفوا معايا المجامر و كشي فين les vases des fleurs واكثر المجامر و les vases واحد شي حاجة شوية، ولكن ما كاينش شي تحسينات ولا شي حاجة، ما كاينش شي حاجة اللي شي تقليدي قديم بالطين هكاك نيت، ما فيهش شي حاجة شي زيادة ولا شي la valeur ajoutée ما كاينش. ما الحقيقة شي تيصيبني بالاسى من تنشوف هاد الشيء هكا، بحال هاد الصناع التقليديين ما طوروش، بقاو كيما كان، بقاو كيما كانوا من القديم الزمان، باقي داك الشيء هو هو. انتم تشوفوا معايا، انتم تشوفوا المجامر، وانتم تشوفوا المجامر جهة اخرى، هادشي و les vases، وهداك الشيء قديم تقليدي. تنتمناهم وتنقولها ونعاودها باش يتطوروا ويدخلوا للانترنت ويقلبوا، شوفوا الصين كي دارت، وكوريا الجنوبية والجابون، هذيك الصناعة التقليدية ديالهم الخزف كي داير، داك الشيء روعه روعه، خفيف وعنده واحد la valeur ajoutée، غالي، عنده قيمة مضافة وزوين. اما انتم تشوفوا معايا انا هادشي حقيقة تنتاسف على الصناعة بحال هادي. ما حقيقة انتم تشوفوا معايا داكشي تقليدي قديم، ما كاينش زيادة والو، باقي داكشي كما كان في القرون القديمة، شي بحال داكشي ديال شنو نقول لك، كاين شي حاجة فيها شي اضافه la valeur ajoutée ولا. تنتمناهم باش يطوروا ويبحثوا ويديروا شي حاجة نيت زوينة. شكرا لكم.